بسم الله الرحمن الرحيم. معاكم مهندس محمد يوسف وفيديو جديد في الهاردوير ديزاين. في الفيديو ده هنتكلم عن المشاكل المرتبطة بالكريستالة اللي بتتوصل على دايرة المذبذب أو الأوسيليتور الموجودة في مايكرو كنترولر STM32. هنعرف ايه هي أسباب المشاكل والحلول بتاعتها. هنتكلم عن مشكلتين. المشكلة الأولى اللي هي الكريستالة اللي أنا موصلها على دايرة المذبذب في المايكرو كنترولر ما بتولدش التردد المطلوب منها. المشكلة التانية ليه التردد ده ما بيبقاش مستمر ومستقر أثناء تشغيل المايكرو كنترولر. ما تنساش تحمل ملفات الشرح بصيغة PDF مجانا من خلال رابط التحميل الموجود في صندوق الوصف أسفل الفيديو. دي مجموعة النقط اللي احنا هنناقشها في الفيديو. النقط دي متاخدة من ابليكيشن نوت خاصة بشركة ST، الشركة المنتجة لمايكرو كنترولر STM32، والشركة بتوصي باتباع هذه النقط، وخصوصا إذا كنت بتعمل منتج تجاري هيتوزع منه كميات ضخمة. هنعرف مفهوم كل نقطة وإزاي بتأثر على اختيارنا للكريستالة، ولو في حسابات رياضية خاصة بيها إزاي بنقدر نحسبها. دي المراجع الأساسية اللي بيعتمد عليها الفيديو. أول حاجة اللي هي الابليكيشن نوت الخاصة بشركة ST، ودي رقمها AN2864، بالإضافة إلى موقع allaboutcircuits.com. كلنا عارفين ان دايرة المذبذب اللي موجودة داخل المايكرو كنترولر هي المسؤولة عن توليد الكلوك سيجنال اللي بتشغل كل مكونات المايكرو كنترولر. وعارفين كمان ان في نوعين من انواع دوائر توليد الكلوك سيجنال. في نوع بيبقى مشكل بالكامل داخل المايكرو كنترولر، وفي نوع بيبقى جزء منه موجود جوه المايكرو كنترولر وبتطلب معاه وجود كريستالة بتتوصل من خارج جسم المايكرو كنترولر، وده النوع اللي احنا هنتكلم عليه في الفيديو ده. دايرة المذبذب المشكلة بالكامل داخل جسم المايكرو كنترولر بتسمى internal oscillator. اما دايرة المذبذب اللي جزء منها داخل جسم المايكرو كنترولر وبتتطلب معاها توصيل بعض المكونات من الخارج زي البلورة الكوارتز او الكريستال اوسيليتور وبعض المكثفات، دي بتسمى external oscillator. ودي بتتميز بأن التردد بتاعها عالي الدقة عن الانترنال اوسيليتور، وكمان بيبقى مستقر حراريا، والانحراف الزمني في التردد بيبقى منخفض للغاية. علشان كده بيفضل استخدام الاكسترنال اوسيليتور في التطبيقات اللي بتحتوي على RTC او ريل تايم كلوك، وفي تطبيقات اتصالات زي USB وارت I2C SPI او اي انظمة تحكم متعلقة بالتوقيت. طيب احنا كده عرفنا مدى اهمية الاكسترنال اوسيليتور او المذبذب الخارجي. اهم جزء بقى في المذبذب الخارجي اللي هو اختيار الكريستالة او بلورة الكوارتز اللي هيطلع منها الترددات اللي هتشغل المذبذب الموجود بقيته داخل جسم المايكرو كنترولر عشان احصل على الكلوك سيجنال اللي هتشغل لي كل دوائر المايكرو كنترولر. لان اي اختيار سيء وغير مناسب للبلورة او الكريستالة هيؤدي الى فشل النظام. الرسمة اللي قدامنا دي بتوضح طريقة توصيل الكريستال او البلورة مع جسم المايكرو كنترولر. المستطيل اللي باللون الاسود ده عبارة عن جسم المايكرو كنترولر، بيطلع منه طرفين او 2 بنز. البن الاولاني بيتصل مع احد اطراف البلورة او الكريستالة، والبن التاني بيتصل مع الطرف التاني للكريستالة، بالاضافة لتوصيل مكثفين على كل طرف من اطراف الكريستالة. المكثفات دي بتسمى لود كاباستورز او مكثفات تحميل. تعال نشوف ايه هي الاضرار اللي ممكن تنتج من الاختيار الخاطئ لمكثفات التحميل او الكريستالة. اول ضرر ممكن يحصل هو فشل المذبذب في البدء، يعني الكريستالة ما تطلعش اي تردد، ده بيؤدي الى توقف النظام عن العمل بالكامل. الضرر الثاني هو عدم استقرار تردد الكريستالة، وده ممكن يحصل بسبب استخدام مكثفات اللي هي اللود كاباستورز غير مناسبة للتردد الخاص برنين الكريستالة. رقم 3، إذا كانت سعة المكثفات أو مقاومة البلورة غير مناسبين، ده ممكن يؤدي لطول بدء التشغيل اللي هو ستارت اب تايم، وده بيؤدي إلى تأخير تشغيل النظام. رقم 4، زيادة في استهلاك الطاقة أو الباور كونسامشن،
وده بيحدث نتيجة ان ال ESR او ال Equivalent Series Resistance الخاصة بالبلورة اللي احنا اخترناها بتكون عالية، او ان المكثفات اللي انا حاططها مش مناسبة. ده بيؤدي لاستهلاك تيار اكتر وبيقلل من كفاءة الطاقة. رقم 5، حدوث مشاكل في الاتصالات Communication Errors، وده بيحصل نتيجة الانحراف في التردد، ان التردد عندي ممكن يزيد شوية او يقل شوية. ده بيؤدي لي لوجود مشاكل في الاتصالات مع بروتوكولات زي اليو ارت واليو اس بي والكان، فبيحصل عندي عدم تزامن لنقل الاشارات. زي ما انت شايف ان مجموعة المشاكل اللي قدامك ديت بتحصل نتيجة اختيار غير مناسب للكريستالة او للمكثفات، وده بيؤدي لي الى عدم استقرار النظام ودقة التوقيت. حتى لو النظام اشتغل فما اقدرش اعتمد عليه. الشكل اللي على الشمال ده بيمثل لي رمز الكريستالة. زي ما انت شايف بتتكون من مستطيل في النص. المستطيل ده بيمثل الكوارتز كريستال او بلورة الكوارتز. بيبقى فيه عندي قطبين متصلين على البلورة، القطب اللي على اليمين اللي هو الخط المستقيم اللي بالطول، والقطب اللي على الشمال اللي هو الخط المستقيم اللي بالطول. كل قطب من دولت متصل بطرف، الطرف ده اللي بتوصل عليه التيار الكهربي، سواء مرة علي من اليمين او طرف من الشمال. ده كده الرمز بتاع الكريستالة في الدوائر الكهربائية. لكن انا محتاج احول الرمز ده لموديل اقدر من خلاله اعمل سيميوليشن للكريستالة. فالرمز او الشكل اللي على اليمين ده بيمثل الموديل الخاص بالكريستالة. ده عبارة عن فرعين متوازيين، ودول النقطة اللي على اليمين والنقطة اللي على الشمال دي الأقطاب بتاعة الكريستالة، اللي هو النقطة اللي على اليمين هنا والنقطة اللي على الشمال هنا. في عندي فرع بيتكون من ملف حثي ومقاومة ومكثف بالتوازي مع مكثف تاني. ال LM دي اللي هي المحثة الحركية أو الموشنال اندكتنس، وال RM اللي هي المقاومة الحركية أو الموشنال ريزيستنس، وال CM السعة الحركية أو الموشنال كاباستنس. الموشنال اندكتنس دي بتشير إلى كتلة البلورة، الموشنال كاباستنس دي بتشير إلى مرونة البلورة، الموشنال ريزيستنس دي بتشير إلى المفاقيد اللي بتروح داخل دائرة بلورة الكوارتز. لو رجعنا بصينا تاني على الرمز بتاع الكريستالة هنلاقي زي ما قلنا في عندي هنا قطبين، الكترود على اليمين والكترود على الشمال وبينهم البلورة. كل الكترود من ده او كل قطب بيبقى متصل ببن او بطرف بيعدي منه التيار الكهربي. القطبين دول مش متصلين ببعض، بينهم فاصل، الفاصل ده موجود داخله بلورة الكوارتز. معنى كده ان الشكل اللي قدامي ده بيمثل لي مكثف، ده اللي هو السي نوت، بيمثل السعة الطفيلية او الباراسيتيك كاباستنس. الموديل الخاص بالكريستالة اللي موجود قدامي دوت بيقول لي ان الكريستالة ملهاش تردد واحد بس، دي لها ترددين. عشان نقدر نعرف امتى الترددات دي بتحصل هنبص على الرسمة البيانية التحتانية. الرسمة دي بتتكون من محورين، المحور الأفقي ده بتمثل عليه الترددات اللي بيتعرض لها النموذج، المحور الرأسي ده بيمثل لي الامبيدنس بتاعت الموديل الخاص بالكريستالة. خلينا في البداية هنفترض ان ال RM ديت القيمة بتاعتها قليلة جدا لدرجة ان احنا ممكن نهملها في الحسابات، فبالتالي الفرع السفلي ده هيبقى فيه مكونين بس، المكثف والملف. هنمرر تيار كهربي داخل النموذج، وعند تردد معين هتكون الرياكتنس او المفاعلة بتاعة المكثف مساوية للمفاعلة بتاعة الملف. في الحالة دي بتنخفض الممانعة الكلية بتاعة الفرع ده تقريبا لصفر، يبقى الامبيدنس عندي هنا بيصل لصفر، وبيحصل عندي تردد الرنين، ده بيسمى سيريز ريسونانس او رنين تسلسلي. ده بيمثل عندي هنا على الجراف او الرسمة البيانية اللي قدامنا عند النقطة FS. عند النقطة FS اللي بتمثل عندي السيريز ريسونانت فريكوينسي او تردد الرنين التسلسلي، مش هتلاقي وجود للسي نوت اللي بتمثل لي شنت كاباستنس او السعة الطفيلية الباراسيتيك كاباستنس. فالتردد كله تردد الرنين التسلسلي قائم على الفرع التحتاني بس. قبل النقطة FS بيكون سلوك الكريستالة سلوك سعوي او كاباستيف،
بعد تردد ال FS بيكون سلوك الكريستالة سلوك حسي أو inductive، لأن بتظهر هنا قيمة ال LM اللي بتبقى أكبر عندي من قيمة ال CM بزيادة التردد، وإن كل ما ببعد عن النقطة FS وبتزيد معايا المفاعلة LM عن المفاعلة الخاصة بال CM بتقعد تزيد لغاية لما المفاعلة بتاعة ال LM بتتساوى مع المفاعلة بتاعة ال C نوت، وفي الحالة دي بتكون لي دايرة رنين ما بين ال C نوت وال LM، بس الاتنين دول على التوازي، ففي الحالة دي بتكون دايرة رنين توازي أو parallel resonance. زي ما انت شايف عند التردد FA الامبيدنس عندي بتبعد عن الزيرو، بتبدأ تروح للما لا نهاية، يعني بشكل آخر الممانعة بتاعة الدايرة بتبقى كبيرة جدا. أنا بقصد هنا الخط اللي باللون الأزرق اللي بيمثل لي العلاقة بين الفريكونسي والإمبيدنس. عند ال FS كان الخط الأزرق ده متقاطع مع المحور عند ال FS، فالإمبيدنس بتاعته كانت بزيرو، بينما عند نقطة ال FA الخط الأزرق ده مش متقاطع مع المحور وبيروح للما لا نهاية، فعشان كده بقولك الإمبيدنس بتاعته بتبقى كبيرة جدا. أنا اللي يهمني هنا المنطقة الواقعة ما بين ال FS وال FA اللي هي ال parallel resonance. عند ال FA دي بسميها تردد المضاد للرنين أو ال anti resonant frequency. لو جينا بصينا على العلاقة الخاصة بتردد الرنين التسلسلي أو السيريز resonant frequency اللي هي ال FS، هنلاقي العلاقة اللي قدامنا دي عليها هي بتربط ما بين ال LM وال CM اللي موجودين في النموذج بتاع الكريستالة، ونفس الشيء بالنسبة للعلاقة الخاصة بال FA اللي هي خاصة بالانتي ريزونانت فريكوينسي، بتربط ما بين ال CM وال C نوت والعلاقة FS اللي كلهم موجودين في النموذج اللي قدامنا. نيجي بقى للمنطقة المهمة اللي هي ما بين ال FS وال FA، بتديها الرمز FB دلالة على ال parallel resonance، ودي العلاقة بتاعتها. هتلاقيها برضو علاقة في ال CM وال C نوت وال FS دول موجودين عندنا في النموذج، بالإضافة لظهور رمز جديد اللي هو ال CL أو اللود كاباستنس. من خلال اللود كاباستنس أو ال CL أقدر أظبط التردد الخاص بالكريستالة. طيب مين اللي بيحدد لي ال CL؟ اللي بيحدد ال CL ده الشركة اللي بتصنع الكريستالة، بتلاقيها موجودة في الداتا شيت بتاعة الكريستالة اللي انت بتشتريها. ال CL دي بقدر من خلالها أظبط الكريستالة على التردد الاسمي لها أو النومينال فريكوينسي. يعني مثلا كريستالة التذبذب أو التردد بتاعها عندي 8 ميجا هرتز، ده المقصود بيه النومينال فريكوينسي. احنا قلنا في بداية الفيديو ان الاكسترنال اوسيليتور بيبقى فيه جزء مشكل اللي هي دايرة المذبذب داخل جسم المايكرو كنترولر، وباقي الدايرة بيبقى موجود خارج المايكرو كنترولر، فباقي الدايرة عندنا اللي هو الكريستالة والاتنين مكثف. انما الجزء اللي مشكل داخل او المبني داخل المايكرو كنترولر اللي هو دايرة الاوسيليتور نفسها. دايرة الاوسيليتور او دوائر المذبذبات بتبقى انواع. النوع اللي مستخدم داخل المايكرو كنترولر STM ده اسمه بيرس اوسيليتور، وده بيعتمد في تصميمه على خاصية اسمها المقاومة السالبة او النيجاتيف ريزيستنس. في مايكرو كنترولر ال STM في عندي دايرتين مذبذب على كل جسم مايكرو كنترولر، واحدة اسمها لو سبيد اكسترنال اوسيليتور او LSE، والتانية اسمها هاي سبيد اكسترنال اوسيليتور او HSE. الشكل اللي قدامنا بيوضح المكونات وطريقة توصيل الاكسترنال اوسيليتور اللي بتشتغل على مذبذبات بيرس. الرسمة اللي قدامي دي بتتكون من جزئين. الجزء الاولاني اللي هو المستطيل اللي حدوده باللون الاسود ده بتعبر عن جسم المايكرو كنترولر. الجزء التاني ده عبارة عن الاجزاء اللي هتتصل بجسم المايكرو كنترولر من الخارج عشان تكمل لي دايرة المذبذب. دايرة المذبذب اللي داخل جسم المايكرو كنترولر بتتكون من جزئين رئيسيين: inverting amplifier اللي بشاور عليه ده، وفيدباك ريزيستور. بعد كده بيطلع لي من جسم المايكرو كنترولر 2 بن،
input oscillator pin و output oscillator pin. بوصل الكريستالة ما بين الاتنين بن اللي خارجين من جسم المايكرو كنترولر. بحط معاها مكثفات التحميل او اللود كاباستورز، واحد على الشمال واحد على اليمين. ممكن احط كمان مقاومة external resistor، والمقاومة دي الغرض منها تحديد قيمة التيار اللي هيمر داخل الكريستالة. المقاومة ديت ليها طريقة في الحساب هنعرفها في اثناء الفيديو. بالنسبة لي CS دي اختصار ل stray capacitance، ديت مش قيمة لمكثف احنا بنحطه، ولكن دي قيمة للساعات الشاردة اللي هي الستري كاباستنس اللي ممكن تنشأ ما بين البنات بتاعة المايكرو كنترولر، بالإضافة للساعات الطفيلية اللي هي الباراسيتيك كاباستنس، دي اللي ممكن تنشأ ما بين المسارات بتاعة الBCB. دي بيتم إضافتها معانا في الحسابات الخاصة بتحديد قيمة المكثفات اللي هي الكاباستور بتاعة التحميل، زي ما هنعرف بعد كده. لو أنا افترضت إن في عندي سيستم بيتغير الجهد على المدخل بتاعه، وبتغير الجهد على المدخل بيحصل لي تغير للتيار عند مخرج السيستم. لو أنا جيت قسمت التغير في تيار الخارج على التغير في جهد الدخل، ده بيديني علاقة اسمها ترانس كوندكتنس، الرمز بتاعها GM اللي موضحها عندي هنا في العلاقة دي. GM بتساوي دلتا I out اللي هو تغير في تيار الخارج على الدلتا VN اللي هو التغير في جهد الدخل. الوحدة بتاعته بتبقى أمبير على الفولت أو سيمنز. الترانس كوندكتنس بتعبر لي عن قدرة العنصر الفعال الأكتيف إليمنت زي الأمبليفاير أو الترانزستور على تحويل فرق الجهد عند المدخل إلى تيار عند المخرج. كل ما زادت قيمة الترانس كوندكتنس أو GM الخاصة بالانفيرتنج امبليفاير اللي احنا شايفينه عندنا في الرسمة، كل ما كان ده دليل على قدرة الامبليفاير ان هو يقدر يمد الدايرة بالتيار اللازم للحفاظ واستمرار التذبذب الخاص بالكريستالة. احنا دلوقتي عرفنا مفهوم الترانس كوندكتنس اللي هي GM. بقول لي في شرط عشان تبدأ الدايرة تولد لي اوسيليشن او تذبذبات. ايه هو الشرط؟ الشرط الاساسي لحدوث التذبذب ان GM اللي هي الترانس كوندكتنس اللي اتكلمنا عليها من شويه الخاصه بالنون انفيرتنج امبليفاير تبقى اكبر من GM كريتيكال. ايه بقى هي GM كريتيكال؟ ده الحد الادنى من ترانس كوندكتنس المطلوب للكريستاله عشان تبدا في الاهتزاز. امال ايه GM دي؟ GM ديت اللي هي ترانس كوندكتنس اللي بيقدر يوفرها النون انفيرتنج امبليفاير اللي موجود جوه المايكرو كنترولر. لو كانت GM اقل من GM كريتيكال فالكريستالة مش هتبدأ تولد لي اي اوسيليشن، وبالتالي السيستم مش هيشتغل. لو كانت GM اكبر من GM كريتيكال بنسبة معقولة هنعرفها بعد شوية، فيبدأ يحصل عندي اوسيليشن والسيستم يشتغل. طيب لو كانت النسبة دي لو GM أكبر من GM كريتيكال بنسبة كبيرة بترتفع معاها حاجة اسمها قدرة القيادة أو الدرايف ليفل. ده بيؤدي لحدوث انحراف في التردد مع تلف البلورة أو الكريستالة بمرور الوقت. وممكن لو كانت GM أكبر من GM كريتيكال بنسبة أكتر بكتير أو بصورة مفرطة بيحصل حاجة عندي اسمها تشبع حلقة الاهتزاز. ده بيؤدي إلى فشل بدء المذبذب. فمش معنى ان GM اكبر من GM كريتيكال ان يحصل عندي بداية للتذبذب او يحصل عندي اوسيليشن. ممكن الكمية اللي بتبقى بيها GM اكبر بكتير من GM كريتيكال ممكن يؤدي لي الى عدم حدوث تذبذب. GM دي بتلاقيها موجودة في الداتا شيت الخاصة بالمايكرو كنترولر او في الابليكيشن نوت اللي احنا بنشرح منها الفيديو. GM كريتيكال دي بنجيبها من خلال المعادلة اللي احنا شايفينها قدامنا دي. GM كريتيكال بتساوي 4 في ESR اللي هي الإيكويفالنت سيريز ريزيستنس الخاصة بالكريستالة،
ودي بتبقى موجودة في الداتا شيت الخاصة بالكريستالة، زائد الاكسترنال ريزيستور اللي هي موجودة عندي هنا في الدايرة. ده اذا احنا كنا هنحط مقاومة اضافية اللي هي الار اكسترنال دي. لو احنا مش هنحطها بنحط هنا 0، يعني تبقى 4 في الاي اس ار بس، في 2 باي اف تربيع. الاف ده هو التردد اللي بتشتغل عليه الكريستالة، في سي نوت اللي هي الباراسيتيك كاباستنس بتاعة الكريستالة، ودي بنجيبها من الداتا شيت بتاعة الكريستالة، زائد اللود كاباستنس ودي برضو موجودة في الداتا شيت بتاعة الكريستالة، الكل تربيع. من العلاقة دي بنقدر نحدد قيمة الجي ام كريتيكال ونقارنها مع الجي ام بتاعة المايكرو كنترولر اللي احنا شغالين عليه. ازاي اقدر اتحقق من ان الكريستالة اللي انا اخترتها بتناسب المايكرو كنترولر اللي انا شغال عليه؟ ده بيتوقف على الداتا شيت الخاصة بالمايكرو كنترولر. في عندي طريقتين. الطريقة الأولانية إن هو يذكر لي في الداتا شيت الخاصة بالمايكرو كنترولر المعامل جي ام، ده هيبقى ليه اتجاه في التحقق، أو ما يذكرش المعامل جي ام ويذكر لي معامل جي ام كريتيكال ماكس أو ماكسيمم. طيب ايه بقى الجي ام كريتيكال ماكسيمم؟ لو لقيتها في الداتا شيت بتاعه المايكرو كنترولر بيقول لي دي اقصى قيمه للجي ام كريتيكال يقدر يتعامل معاها المايكرو كنترولر. طيب هتحقق ازاي بقى؟ اروح احسب الجي ام كريتيكال من المعادله اللي احنا قلناها في السلايد اللي فاتت، واقارنها بالجي ام كريتيكال ماكسيمم اللي موجوده عندي في الداتا شيت بتاعه المايكرو كنترولر. لو اتلاقيت ان الجي ام كريتيكال ماكسيمم اكبر من الجي ام كريتيكال اللي احنا حسبناها من المعادله اللي فاتت، يبقى في الحاله دي ممكن استخدم الكريستالة مع المايكرو كنترولر. لو اتلاقيت ان الجي ام كريتيكال ماكسيمم اقل من الجي ام كريتيكال اللي احنا حسبناها، يبقى في الحاله دي ما ينفعش استخدم الكريستالة مع المايكرو كنترولر. طيب لو انا اتلاقيت في الداتا شيت بتاعه المايكرو كنترولر الجي ام بس وما تلاقيتش الجي ام كريتيكال ماكسيمم، احنا قلنا لازم يكون الجي ام اكبر من الجي ام كريتيكال. طيب اكبر منه بقد ايه؟ بحوالي 5 مرات. ده بيديني حاجة اسمها الجين مارجن. بقسم الجي ام اللي موجودة في الداتا شيت بتاعت المايكرو كنترولر على الجي ام كريتيكال اللي احنا حسبناها واتأكد انها اكبر من 5. تعال ناخد مثال عشان نوضح الكلام اللي احنا قلناه. دلوقتي انا عندي مايكرو كنترولر عاوز اشغله على 8 ميجا هرتز، فدخلت على الانترنت ورحت جبت كريستالة التردد بتاعها 8 ميجا هرتز. قبل ما اقرر اللي انا هشتريها ولا لا بخش انزل الداتا شيت بتاعتها. فاللي احنا شايفينه قدامنا ده عبارة عن داتا شيت بتاع كريستالة. تعال نقرا مع بعض الداتا شيت ونشوف البيانات اللي هتهمنا. هو بيقول لك ايه بقى؟ بيقول لك الفريكوينسي رينج، مدى التردد بيبدأ من 8 لغاية 125 ميجا هرتز. هل ده للكريستالة اللي احنا حددناها؟ لا، ده لكل الكريستالات اللي الشركة بتنتجها. يعني الشركة بتنتج هنا كريستال بتبدأ تشتغل من 8 ميجا لغاية 125 ميجا. طيب بيقول لك هنا بقى حاجة اسمها الاوبريشن مود. احنا اللي يهمنا هنا ان الفاندامنتال ده اوبريشن مود يكون فيه الرينج اللي انا عايز اشغل عليه الكريستالة اللي انا محددها للمايكرو كنترولر. الفاندامنتال هنا بيبدأ من 8 ميجا هرتز لغاية 54 ميجا هرتز. طيب الثيرد اوفر تون احنا مش هنشتغل هنا على الهارمونيك، فاحنا بنشتغل على الفاندامنتال. فانا ما اجيب كريستالة اتأكد ان التردد اللي مكتوب عليها ده بتاع الفاندامنتال اوبريشن مود. طيب فاحنا كده اتأكدنا ان الكريستالة بيشتغل في الفاندامنتال من 8 ميجا هرتز. بقول لك هنا الاوبريتنج تمبريتشر ده درجة حرارة التشغيل، ممكن تشتغل من -10 لغاية -60 درجة مئوية. درجة حرارة التخزين من -55 لغاية -125 درجة مئوية. الفريكوينسي توليرانس والفريكوينسي ستابيليتي ده هنتكلم عليها في اخر الفيديو. الايكوفالنت سيريز ريزيستانس اللي هي الاي اس ار بيقول لك سي تيبل 1 بلو. فانا هنزل تحت هنا على التيبل اللي هو تيبل 1،
بيقول لك لو الكريستالة ترددها من 8 لغاية 9.9 الاي اس ار بتاعتها 400. فاحنا كنا مختارين اللي الكريستالة ترددها 8 او 8 ميجا. فانا عندي هنا اول حاجة في المعادلة اللي هي عند الاي اس ار عرفناها اللي هي 400 اوم. طيب بعد كده بيقولك الشنط كاباستنس اللي هي السي نوت بتاعة الكريستالة، المقدار بتاعها 3 بيكو فراد اللي هي السي نوت الموجودة عندنا هنا، يبقى كده عرفناها 3 بيكو. اللود كاباستنس اللي هي السي ال 18 بيكو فراد، يبقى انا هعوض هنا ب 18 مكان السي ال. الدرايف ليفل والايدجنج ده هنعرفهم برضو في الفيديو قدام. الانسوليشن ريزيستنس دي مقاومة العزل اللي هي 500 ميجا اوم بين الطرفي بتوع الكريستالة. بعد ما عرفت اخرج البيانات من الداتا شيت بعوض في المعادلة وبحصل منها على الجي ام كريتيكال بتساوي تقريبا 1.8 ملي سيمنز اللي هي ملي امبير على الفولت. عاوزين بقى نقارن الجي ام كريتيكال بالجي ام او الجي ام كريتيكال ماكسيمم عشان نتأكد ان الكريستالة اللي احنا اخترناها بتناسب المايكرو كنترولر. طبعا احنا شغالين على الهاي سبيد اكسترنال اوسيليتور اللي شغالين على 8 ميجا هرتز. طيب ففي عندي حاجتين، يا اما اروح للابلكيشن نوت اللي هي AN22864 اللي احنا بنشرح منها الفيديو، واروح للجدول رقم 6 الخاص بال HSE واشوف سلسلة المايكرو كنترولر اللي انا شغال عليه. فانا هنا شغال على السلسلة F4. طيب دي بتاخد تردد في الرينج كام؟ فالتردد اللي ممكن تشتغل عليه السلسلة دي بيبدأ من رينج 4 لغاية 26 ميجا هرتز. فانا طبعا مختار 8 ميجا هرتز، فالتردد اللي انا مختاره او الكريستال اللي انا مختارها تمام بتقع في مدى الرينج بتاع المايكرو كنترولر الخاص بالسلسلة F4. هو بقى بيديك هنا بقى ايه؟ بيديك الجي ام وبيديك كمان الجي ام كريتيكال ماكسيمم. طيب فالجي ام كريتيكال ماكسيمم بالنسبة للإف 4 قيمته بتساوي 1، والجي ام بالنسبة للمايكرو كنترولرز اللي بتقع في السلسلة إف 4 قيمتها 5. فأنا عندي هنا الاتنين معطيين، ده فين؟ في الابليكيشن نوت. فأبدأ أقارن القيمة اللي أنا أخدتها بالاتنين دول. هي يعني ممكن أعمل مقارنة واحدة كفاية يعني. فأنا هقول له هنا بقى إيه؟ إن المفروض إن الجي ام كريتيكال اللي انا حسبتها هنا تبقى اقل من الجي ام كريتيكال ماكسيمم اللي موجودة عندي هنا في البيانات. طيب اللي انا حسبتها 1.8 ملي سيمنز او ملي امبير على الفولت، بينما هي عندي هنا كام؟ المسموح بيها اقصى حاجة 1 ملي امبير على الفولت. معنى كده ان القيمة بتاعة الكريستالة اللي انا كنت محددها عشان اشتغل بيها ما تنفعش. ليه؟ لان الجي ام كريتيكال بتاعتها كبيرة اقدر من اللي يقدر المايكرو كنترولر يشتغل عليها. ده الاختبار الاولاني. ممكن اروح اعمل الاختبار التاني باستخدام الجي ام، ان انا اقسم الجي ام اللي هي ال5 على الجي ام كريتيكال اللي انا طلعتها. لو اكبر من ال5 يبقى اوكي. فانا هقسم كده الجي ام على الجي ام كريتيكال، اقسم ال5 ملي امبير على الفولت اللي هي 5 ملي سيمنز على 1.8 ملي سيمنز، تطلع 2.8 اقل من ال5، يبقى نوت اكسبتبل. يبقى ما ينفعش اشتغل بالكريستالة دي على المايكرو كنترول رغم ان التردد بتاعها 8 ميجا هرتز بقع في الرينج الخاص بالمايكرو كنترولر. احنا اشتغلنا في السلايد اللي فاتت على الابلكيشن نوت. طب احنا ممكن نروح برضو للداتا شيت الخاصة بالمايكرو كنترولر اللي احنا بنشتغل عليه، وليكن مثلا الاف 401. فهتلاقي عندك في الداتا شيت بتاعته الجي ام كريتيكال ماكسيمم بيقول لك 1 ملي امبير على الفولت، نفس القيمة اللي موجودة في الابليكيشن نوت. خلينا ناخد مثال تاني. الداتا شيت بتاعة الكريستالة ديت مختلفة حاجة بسيطة عن الداتا شيت اللي فاتت، بالإضافة إن لما نيجي نجري العمليات الحسابية هنلاقي إن الكريستالة دي بتناسب المايكرو كنترولر اللي احنا شغالين عليه. أول بيان عندي في الداتا شيت هلاقي الفريكوينسي، الرينج بتاع الترددات
الخاص بالشركة اللي بتصنع الكريستالات دي بيقع في المدى من 8 ميجا هرتز لغاية 50 ميجا هرتز. طيب ده أول حاجة، احنا زي ما احنا كنا شغالين في المثال اللي فات كنا شغالين على 8 ميجا، فاحنا برضه هنشتغل المثال ده على 8 ميجا. تاني حاجة المود اوف اوسيليشن، فده الفاندامنتال مود، يبقى كده تمام. بعد كده الشانت كاباستنس اللي هي السي نوت، قيمتها 5 بيكو فراد. بعد كده اللود كاباستنس، كاتب هنا سبيسيفاي ان بي ان. بي ان دي اللي هي البارت نمبر بتاع الكريستالة اللي انت اخترتها. لما بتخش على الانترنت على مواقع البيع، اي كومبوننت بتيجي تحدده عشان تشتريه بيبقى ليه بارت نمبر بيطلع من الشركة. فبيقول لك هنا ان اللود كاباستنس ده هتلاقيه مكتوب في الرقم بتاع البارت نمبر، واعطينا هنا مثال نقدر نطلع منه اللود كاباستنس من خلال البارت نمبر. البارت نمبر اللي اعطيه في المثال بيبدأ بالاي سي اس شرطة 200 شرطة 20 شرطة 30 بي شرطة تي ار، وبيفصص لك هنا بقى كل ترم لوحده معناه ايه. فال 200 دهيت بيقول لك احنا ال 200 هنقسمها على 10 تبقى 20، يبقى دي التردد بتاع الكريستال يبقى 20 ميجا هرتز. بعد كده رقم 20 ده بيساوي 20 بيكو فراد. طيب انا مثلا اخترت البارت نمبر بتاع الكريستالة اللي كنت هشتريها من على النت ECS 80 18 وبقيت الرقم. فال80 دي لما اقسمها على 10 تطلع 8 ميجا هرتز اللي هو التردد بتاع الكريستال اللي انا عايزه. 18 يبقى ده 18 بيكو فراد بتوع اللود كاباستنس. اتفضل اخر مطلوب عندنا اللي هو الاي اس ار. ففي الجدول بيقول لك ان الاي اس ار لو التردد من 8 لغايه 9.9 بيساوي 100 اوم. يبقى انا كده جهزت البيانات اللي انا محتاجها من الداتا شيت، ابدا اخدها واعوض بيها في المعادله اللي احنا شرحناها في سلايد سابقه. بعد ما اعوض في المعادله هحصل على ان الجي ام كريتيكال بتساوي 53 ملي سيمنز. هطبق نفس الخطوات، هقول عندي ان الجي ام كريتيكال ماكسيمم اللي موجوده عندي 1 هتبقى اكبر من الجي ام كريتيكال اللي هنطلعها هنا في المعادله، يبقى الكريستالة ديت مقبوله ممكن استخدمها. ولو طبقت عليها الشرط التاني اللي هو بتاع المارجن ان بقسم الجي ام على الجي ام كريتيكال، يبقى اقسم 5 على 53 يطلعوا 9.4. طبعا اكبر من 5 فتبقى الكريستالة مقبولة. المثالين اللي احنا اشتغلناهم كانوا على الهاي سبيد اكسترنال اوسيليتور. نفس الخطوات اللي احنا عملناها ممكن نطبقها على اللو سبيد اكسترنال اوسيليتور الموجودة على دايرة المايكرو كنترولر. هتلاقي في الابليكيشن نوت اللي احنا شغالين منها اللي هي ال AN2864 جدول رقم 5 بيديك السيريز بتاعة المايكرو كنترولر اذا كانت C0 F0 F3 F1 F2 F4 وهكذا. بيديك الجي ام الخاصة بكل سيريز والجي ام كريتيكال ماكسيمم. او ممكن ترجع برضو للداتا شيت بتاعة المايكرو كنترولر اللي انت شغال عليه. على سبيل المثال الداتا شيت اللي هي F401 هعطي هنا جدول رقم 38 ده خاصة باللو سبيد اكسترنال اوسيليتور، كاتب هنا جي ام كريتيكال ماكسيمم وعطيك القيمة بتاعته 56 شركة ST كاتبة في الابليكيشن نوت ان في بعض ريكومنديشن اللي انت ممكن تمشي عليها عشان تختار كريستالة متوافقة مع المنتجات بتاعتها. بالنسبة للهاي سبيد فهي بتقترح مجموعة من الشركات بتقول لك ان الكريستالات بتاعتهم متوافقة مع المنتجات بتاعت شركة ST. من ضمن الشركات دي شركة اسمها ECS، دي عاملة تول تقدر من خلالها تختار البلورة او الكريستالة مباشرة. هتلاقي في صندوق الوصف رابط للأداء الخاص بشركة ECS اللي من خلالها تقدر تختار الكريستال مباشرة. لما بتفتح الرابط بتظهر قدامك شاشة زي اللي قدامك دي كده. الشاشة دي متقسمة لجزئين، الجزء التحتاني مجموعة من الكريستالات المتوفرة بالبيانات بتاعتها او البارامترز بتاعتها. الجزء الفوقاني ده بيمثل لك الفلاتر اللي انت من خلالها تقدر تحدد الكريستالة اللي انت عايزها من مجموعة الكريستالات اللي تحت. طيب الرابط ده بيعرض لك صفحتين، احنا دلوقتي واقفين على الصفحة رقم 2 من الصفحتين. في صفحة خاصة بالهاي سبيد كريستال وصفحة تانية خاصة باللو سبيد كريستال. اعرف الكلام ده منين؟ هاجي ابص على التايتل اللي مكتوب عندي هنا هلاقي سيريز هاي سبيد اكسترنال، وديت الكريستالات اللي ظاهرة قدامي خاصة بالهاي سبيد اكسترنال اوسيليتور بتشتغل بالميجا هرتز. لو انا حابب اروح للصفحة الخاصة باللو سبيد
يا اما اتنقل من الاعداد اللي من تحت ده، اجيب الصفحة رقم 1 او اضغط على البطن المكتوب عليه STM32 كيلو هرتز سيلكتور. اول حاجة اللي انا بروح للسيريز اللي انا شغال عليها واختارها. فلو شغال مثلا على STM32F4 بعمل عليها تشيك. بعد كده بحدد التردد بتاع الكريستالة اللي انا عايز اشتغل عليه. عندك 4 و8 و10 لغاية 12. لو عاوز تنزل اكتر من كده البار ده بتسحبه لتحت يجيب لك بقية الترددات المتاحة. ممكن تحدد كمان الجي ام كريتيكال، شوف انت عاوز تحددها بنسبة كام، تختار النسبة اللي انت عايزها. ممكن تحدد كمان السايز بتاع الكريستالة، بيديك كمان انك ممكن تحدد الكريستالة عن طريق ال ESR equivalent series resistance او اللود كاباستنس. ومن خلال البارامترز دي ممكن تختار الكريستالة اللي ممكن تتناسب مع الشغل بتاعك. لو رحنا للصفحة رقم 1 هنلاقيها خاصة باللو سبيد اكسترنال اوسيليتور، هتلاقيه برضو بعرض لك نفس الشكل اللي فات. فالترددات بتاعة الكريستالة ديت بتبقى 32 كيلو هرتز، فهو مش كاتب لك هنا فلتر خاص بالتردد لان التردد هنا هو تردد واحد بس. برضو من خلال البارامترز اللي عطاها لك دي او الفلاتر دي تقدر تحدد الكريستالة اللي انت عايزها هتظهر لك تحت هنا، او مجموعة الكريستالات اللي متوافقة مع الاختيارات اللي انت اخترتها فوق. في الابليكيشن نوت اللي احنا شغالين منها في جدول رقم 7. الجدول ده بيديك ارقام الكريستالات اللي متوافقة مع المايكرو كنترولرز بتاعت شركة ST. هو هنا بيتكلم على التردد المنخفض اللي هو 32 كيلو هرتز. هتلاقي الجدول بيديك مثلا الباكج سايز بتاع الكريستالة، الشركة المصنعة، البارت نمبر بتاع الكريستال، عشان انت كده لما تيجي تعمل سيرش او هتشتري بالبارت نمبر بتاع الكريستالة اللي طالع من المصنع. فكل مثلا بارت نمبر بيديك ال ESR بتاعته بالكيلو اوم، السي نوت او الشانت كاباستنس بيديك اللود كاباستنس، والجي ام كريتيكال. وبيقول لك البارت نمبر او الكريستال دي ممكن تشتغل مع انه سيريز من المايكرو كنترولر اللي بتنتجها شركة ST. بعد ما عرفنا الخطوات لتحديد الكريستالة المناسبة للمايكرو كنترولر اللي شغال عليه، هنيجي ازاي نحدد اللود كاباستورز اللي احنا المفروض نوصلها مع الكريستالة. بستخدم اللود كاباستنس اللي موجودة في الداتا شيت بتاعة الكريستالة اللي انا اخترتها وهشتغل عليها. عشان احدد اللود كاباستورز اللي انا هحطهم هستخدم العلاقة اللي قدامي دي. بيقول لي CL اللي هي اللود كاباستنس اللي موجودة في الداتا شيت بتساوي CL1 على اساس ان ده الكاباستور ده هو CL1 والكاباستور التاني CL2، يبقى CL1 مضروب في CL2 ومقسوم على قيمة جمعهم زائد الستري كاباستنس اللي احنا كنا اتكلمنا عنها قبل كده، واللي بتساوي في حدود من 2 بيكو لغاية 5 بيكو فراد حسب التصميم بتاعك على الPCB. بفترض في العلاقة اللي قدامي ديت ان الاتنين كاباستورز بيساووا بعض في القيمة، فهيبقى عندي CL1 بيساوي CL2 بيساوي القيمة C. بعوض في العلاقة ديت يبقى C اللي هي قيمة الكاباستنس بتاعة المكثفين هتساوي 2 في افتح قوس اللود كاباستنس اللي موجودة في الداتا شيت ناقص الستري كاباستنس اللي انا هحطها ما بين الاتنين وما بين الخمسة. تعال نرجع للمثال اللي احنا شرحناه من شوية ونحسب الكاباستورز اللي هتوصل على الكريستالة بتاعته. اللود كاباستنس احنا كنا وصلنا لها من البارت نمبر كانت بتساوي 18 بيكو فراد. هعوض في العلاقة اللي هي C بتساوي 2 في السي ال ناقص السي اس، هيبقى 18 بيكو فراد ناقص انا اخترت 5 بيكو فراد ستري كاباستنس هتساوي 13 بيكو فراد. يبقى كده قيمة المكثفين اللي انا هركبهم مع الكريستالة كل واحد فيهم بيساوي 13 بيكو فراد. قيمة المكثفات اللي احنا حصلنا عليها من المعادلة السابقة ديت مش قيمة دقيقة بنسبة 100%، دي قيمة تقريبية للقيمة الدقيقة. طيب عشان اوصل للقيمة الدقيقة اللي انا ممكن استخدمها مع الكريستالة في عدة خطوات بعملها تجريبية عشان اوصل للقيمة الدقيقة 100%. الخطوات دي انا مش هشرحها، انا هسيبها لك تقراها من الPDF الخاص بالفيديو. احنا اتكلمنا على النموذج بتاع الكريستالة وقلنا ان في
RM دي بتمثل لي المفاقيد الموجودة داخل الكريستالة. ال RM دي بتعمل على فقد الطاقة اللي جاية من دايرة المذبذب اللي موجودة داخل المايكرو كنترولر عشان تخلي الكريستالة تستمر في التذبذب. فالتيار لما بيجي يخش بيلاقي في عندك هنا مقاومة، المقاومة دي بتمتص جزء من الطاقة وبالتالي التذبذب بيبدأ يقل. فدلوقتي أنا عايز حاجة أعملها في دايرة المذبذب تزيل أو تكنسل أو تلغي المفاقيد بتاعة الكريستالة. طيب لو احنا جينا بصينا على الرسمة التحتانية دي كده، في حالة وصول الكريستالة لتردد الرنين في المنطقة الرمادية اللي كنا شرحناها في أول الفيديو اللي هي الباراليل ريزونانس، كنا بنقول إن الكريستالة بتسلك سلوك حثي، كنا بنمثله بالL. فاحنا ممكن نمثل الكريستالة في حالة تردد الرنين في الباراليل ريزونانس بملف ومعاه مقاومة. المقاومة ديت اللي هي ال ESR أو ال Equivalent Series Resistance اللي بتمثل لي الفقد في الطاقة داخل الكريستالة. دايرة المذبذب اللي كنا شرحناها في أول الفيديو اللي مشكلة داخل جسم المايكرو كنترولر كانت بتتكون من جزئين رئيسيين اللي هي الانفيرتنج امبليفاير والفيدباك ريزيستور. الدايرة ديت بتشتغل على مبدأ اسمه البوزيتيف فيدباك. ممكن في حالة الوصول إلى تردد الرنين الموازي أو الباراليل ريزونانس إني أعبر عن الدايرة ديت اللي موجودة داخل المايكرو كنترولر بمكثف ومقاومة بسميها نيجاتيف ريزيستانس أو ال RN. المفروض إن في حالة استقرار التذبذب إن ال RN بتساوي سالب ال ESR، يعني المقاومتين دول بيبقوا متساويين في القيمة ومتغيرين في قيمة الإشارة. فهتلاقي إن ال RN دي بتلغي أو بتكنسل ال ESR بحيث إن ما يبقاش في عندي فقد في الطاقة داخل الكريستالة. لو بصينا على الرسم التحتاني دوت، ده بيمثل لي الأمبليتيود بتاع التردد الخاص بالكريستالة. أول ما الكريستالة بتحط عليها الجهد أو بيعدي فيها التيار الكهربي يبدأ التردد من أمبليتيود قليل، بعد كده يبدأ يزيد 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 لغاية ما يصل لمرحلة الاستقرار. الأمبليتيود كله بيبقى متساوي. احنا قلنا إن في مرحلة استقرار التردد ببقى محتاج إن ال RN بتساوي ال ESR في القيمة بإشارة معاكسة. بس للأسف في بداية التذبذب بتبقى قيمة ال RN ديت كبيرة، لأن ال RN القيمة بتاعتها بتتناسب عكسيا مع الأمبليتيود بتاع الإشارة. ففي البداية خالص بتبقى قيمة ال RN كبيرة، بعد كده بتقعد تقل كل ما الاتساع أو الأمبليتيود بيزيد لغاية ما تصل لمرحلة الاستقرار ال RN عندي بتثبت. فلو أنا عندي ال RN دي في البداية خالص كانت قليلة، فبزيادة الاتساع والأمبليتيود هتقعد تقل تقل وتيجي في مرحلة الاستقرار هلاقي قيمتها أقل من قيمة ال ESR. فأنا عندي لازم أختار ال RN دي تبقى بقيمة أكبر من ال ESR عشان لما الأمبليتيود يبقى عندي في البداية صغير تبقى قيمة ال RN كبيرة، بزيادة الأمبليتيود ال RN تقعد تقل تقل لغاية قيمة تصل لقيمة ال ESR. في عندي توصية إن ال RN كأبسوليوت فاليو بتكون أكبر من أو بتساوي 5 مرات ال ESR. في عندي مجموعة من العوامل ممكن تأثر على التردد الناتج من الكريستالة. من ضمن هذه العوامل الإيدجينج أو تقادم العمر أو الشيخوخة. فكل ما الكريستالة عمرها بيزيد كل ما الاستقرار في التردد بتاعها نسبته بتتغير. تاني حاجة درجة الحرارة والرطوبة بتأثر على ال ESR أو Equivalent Series Resistance الخاصة بالكريستالة. عندي كمان درجة الحرارة وجهد التغذية بيأثروا على الترانسو كوندكتنس بتاعة الكريستالة. فأنا لازم يكون عندي في هامش أو عامل أمان
بستخدمه عشان اقدر اقول ان الكريستالة اللي عندي ديت مركبة على المايكرو كنترولر هتفضل شغالة بثبات وامان تحت ظروف التشغيل المختلفة طول فترة تشغيل الدايرة. ففي عندي علاقة لمعامل امان او السيفتي فاكتور. الاس اف بيساوي الاوسيليتور نيجاتيف ريزيستنس على الكريستال اي اس ار. لازم العلاقة دي بتبقى اكبر من الواحد الصحيح زي ما هنشوف في سلايد جاي. طيب اللي عندي المقام هنا اللي هو الكريستال اي اس ار او الايكوفالنت سيريز ريزيستنس بتاعت الكريستالة. طيب هتبقى العلاقة ديت بواحد ازاي؟ لازم البسط يبقى اكبر من الاي اس ار. اكبر منه بايه؟ هتلاقي هنا بيقول لك بتساوي الار اد زائد الكريستال اي اس ار على الكريستال اي اس ار. طب الكريستال اي اس ار دي احنا عارفينها، لو احنا شلنا الار اد ديت يبقى القيمة هنا بتاعت السيفتي فاكتور هتساوي واحد. هنا بحط بقى القيمة اللي هتخلي لي العلاقة اكبر من الواحد اللي هي الار اد الموجودة عندي هنا في الرسمة اللي على الشمال. قيمة السيفتي فاكتور اللي بينصح بيها ممكن تجيبها من الابليكيشن نوت، هتلاقيها موجودة في الجدول رقم 4. لو انت شغال على هاي سبيد اكسترنال اوسيليتور فالسيفتي فاكتور بيبقى اكبر من او بيساوي الخمسة. لو انت شغال على اللو سبيد اكسترنال اوسيليتور فالسيفتي فاكتور بيبقى اكبر من او يساوي التلاتة. ازاي بقى اقدر احدد قيمة الار اد؟ القيمة دي بيتم تحديدها عمليا بالتجربة، ان انا بجيب مقاومة متغيرة زي اللي احنا شايفينها قدامنا دي كده، بحط طرف منها مع الكريستالة والطرف التاني المقاومة المتغيرة مع الكاباستور اللي هو سي ال2 زي ما انت شايف هنا كده في الرسم. عندك هنا البي سي بي وعندك هنا الكريستالة وهنا عندك المقاومة المتغيرة. بعد ما بلحم البوتنشيومتر او المقاومة المتغيرة في البي سي بي بحتاج لاوسيلوسكوب عشان يبين لي التردد عند الاوسيليتور اوتبوت بن اللي موجود على المايكرو كنترولر واللي متصل مع الكريستالة. في البداية ببدأ ألف المقاومة المتغيرة لغاية لما أشوف قدامي الترددات على الأوسيلوسكوب. بعد كده بالتدريج ببدأ أزود المقاومة سنة بسنة لغاية لما التردد اللي ظاهر على الأوسيلوسكوب يختفي ما عادش يكون موجود. أروح موقف المقاومة بتاعة البوتنشيومتر على الوضع ده وأقيس قيمتها بكام. القيمة ديت هي قيمة الار اد اللي منعت التذبذب. بروح ضايفها هنا في المعادلة واطلع السيفتي فاكتور وببدأ اقارن الرقم اللي طالع زي ما قلنا يبقى اكبر من او يساوي الخمسة في ال HSE واكبر من او يساوي التلاتة في ال LSE. اذا كانت قيمة السيفتي فاكتور اللي انا حصلت عليها من المعادلة في الحدود الموصي بها فانا اقدر كده استخدم الدايرة والدايرة جاهزة للعمل. اما اذا كان قيمة السيفتي فاكتور مش ضمن الحدود اللي احنا اتكلمنا عنها في سلايد السابقة ففي الحالة دي ما ينفعش استخدم الدايرة بالوضع اللي هي عليه ده. هضطر اعيد النظر في اختيار كريستالة مرة تانية. بس قبل ما اختار كريستالة مرة تانية ممكن اجري بعض الخطوات. اول حاجة ان انا بحسن البي سي بي لياوت اللي انا رسمه الخاص بالدايرة بحيث ان انا اقلل الستري كاباستنس عن طريق ان انا بقرب الكريستالة من اطراف المايكرو كنترولر على قد ما اقدر وبستخدم أرضية أو جراوند بلين تحت الكريستالة بتجنب المسارات الطويلة أو التريسز العريضة عند البنات بتاعة الأوسيليتور. الخطوة التانية اللي أنا لو مستخدم external resistance زي اللي موجودة عندي في الرسمة دي مش ضرورية أشيلها. الخطوة اللي بعد كده إن أنا أستخدم أغير بقى الكريستالة وأجيب كريستالة ب ESR أقل أو أغير الكريستالة بمواصفات لود كاباستنس أقل. دي مجموعة من النصايح بتستخدمها أثناء عملية القياس الخاص بالار اد. برضو أنا مش هشرحها، سيبها لك تقراها من الPDF الخاص بالفيديو. النقطة اللي هنتكلم عنها بعد كده هي الدرايف ليفل أو مستوى القيادة الخاص بالكريستال. ده معناه ببساطة الباور أو القدرة المبددة في الكريستالة. الباور دي بتتكتب كقيمة قصوى في الداتا شيت بتاعة الكريستالة زي ما احنا شايفين قدامنا هنا. هتلاقي فيه عندك بند اسمه درايف ليفل عطيك الماكسيمم بتاعه 100 مايكرو وات. يبقى دي كده القيمة القصوى للباور اللي ممكن الكريستالة تتحملها. طيب إذا التيار اللي عدى داخل الكريستالة عمل باور تعدى القيمة اللي عندي دي 100 مايكرو وات، اللي ممكن يحصل في الكريستالة وأول حاجة يحصل تقلبات في تردد التذبذب.
يعني مفيش عندي استقرار في التردد اللي خارج من الكريستالة، بيأثر العمر التشغيلي للكريستالة وبيؤدي إلى تلف الكريستالة. طيب إذا كانت الباور المفقودة في الكريستالة أقل من المطلوب بشكل كبير، ففي الحالة دي ما أقدرش أعتمد على الكريستالة في بدء التذبذب، ممكن ألاقيها مرة اشتغلت ومرة ما اشتغلتش. ازاي اقدر اعرف الدرايف ليفل او الباور المبددة عندي في الكريستالة؟ احنا قلنا قبل كده ان الباور بيساوي الار في الاي سكوير، فانا هطبق نفس العلاقه دي هنا، فبقول له الدرايف ليفل بيساوي الار عندي اللي هي الايكوفالنت سيريز ريزيستنس الخاصه بالكريستال في الاي سكوير اللي هي التيار اللي معدي داخل الكريستالة. ازاي بقى اقيس قيمة التيار اللي هتعدي عندي داخل الكريستالة؟ في عندي طريقتين. الطريقة الأولانية using a current probe زي ما احنا شايفين كده في الرسم. الطريقة دي أنا مش هشرحها، هسيبها لك تقراها في الملف الخاص بالباوربوينت اللي بشرح منه الفيديو. هنشتغل على الطريقة التانية. الطريقة التانية ان انا بستخدم الاوسيلوسكوب في اني بقيس الجهد عند الاوسيليتور انبوت بن خاص بالمايكرو كنترولر والمتوصل مع المكثف CL2، وبعوض فيه المعادلة اللي قدامي دي. وخلي بالي ان البروب اللي بستخدمه في قياس الجهد بتكون الساعة بتاعته ما تتعداش 1/10 بيكو فراد. هتلاقي في المعادلة ال ESR ده الايكوفالنت سيريز ريزيستنس بتاعت الكريستالة، هتلاقيها في الداتا شيت بتاعتها. الاف ده التردد اللي بتشتغل عليه الكريستالة برضو في الداتا شيت. الفي بي بي ده البيك تو بيك اللي بتجيبها من على الاوسيلوسكوب. اتفضل عندك السي توتال. السي توتال ده بيساوي السي ال2 اللي هو ساعة المكثف اللي انت بتقيس من عنده الجهد مع البن اللي هو اوسيليتور انبوت بن، زائد سي اس الستري كاباستنس مقسومة على 2 زائد البروب كاباستنس اللي انت بتقيس بيه الجهد عند البن اللي احنا قلنا ساعته ما تتعداش 1/10 بيكو فراد. بعد ما بتعوض بالبيانات دي هنا في المعادلة هيديك القيمة بتاعت الدرايف ليفل او الباور المبددة عندك في الكريستالة. المفروض ان القيمة اللي هتحصل عليها دي ما تتعداش قيمة الدرايف ليفل اللي مكتوبة في الداتا شيت الخاص بالكريستالة. طيب في حالة ان القيمة اللي موجودة عندي من المعادلة طلعت اكبر من القيمة اللي موجودة في الداتا شيت، يبقى انا لازم احط اكسترنال ريزيستور اللي موجود عندي هنا في المسار بتاع الاوسيليتور اوتبوت بن زي ما انت شايف هنا في الرسم. فائدة المقاومة دي انها تحدد لي قيمة التيار اللي هيمر في الكريستالة. طيب لو كانت القيمة اقل من اللي مكتوبة في الداتا شيت، يبقى انا مش محتاج احط هنا مقاومة وتبقى قيمتها بتساوي 0. بحدد قيمة الاكسترنال ريزيستور من خلال المعادلة اللي قدامي دي. الاكسترنال ريزيستور بتساوي 1/2 باي اف سي ال 1. الاف ده هنفترض مثلا ان احنا شغالين على كريستالات ترددها 8 ميجا هرتز، فالاف هنا هتبقى 8 ميجا. بحط قيمة الكاباستنس بتاعت السي ال 1 اللي متوصل مع المقاومة، فلو كان مثلا قيمة الكاباستنس دي 15 بيكو فراد، لو جيت عوضت هنا في المعادلة تطلع قيمة الاكسترنال ريزيستور 1326 اوم، يبقى انا محتاج احط هنا 1326 اوم. بعد ما بحدد ان انا هستخدم اكسترنال ريزيستور وبحدد القيمة بتاعتها، برجع تاني اتأكد من الجين مارجن، لان احنا كنا حاسبينه في الاول في حالة عدم وجود اكسترنال ريزيستور. بعد ما بحط الاكسترنال ريزيستور لازم اضيفها في المعادلة مع الاي اس ار، واحسب الجي ام كريتيكال واقارنها مع الجي ام. هنوضح بعض المواصفات اللي ممكن تلاقيها في الداتا شيت الخاصة بالكريستالة. اول حاجة نتكلم عنها الفريكوينسي توليرانس، وده بيوضح دقة تردد الكريستالة في درجة حرارة الغرفة اللي هي غالبا بتبقى عند حوالي 25 درجة مئوية. الدقة دي بيتم ضبطها أثناء تصنيع البلورة. بيتم التعبير عن مقدار الدقة دي بوحدة بارت بير مليون، فممكن تلاقي في داتا شيت يقولك الفريكوينسي توليرانس زائد أو ناقص 100 بي بي ام، يعني 100 جزء في المليون. طيب ده معناه ايه؟ معناه مثلا لو انت التردد بتاع الكريستالة اللي موجودة عندك 16 ميجا هرتز، فال16 ميجا هرتز دول ممكن يبقوا عليهم زيادة او نقصان 1600 هرتز. بتتحسب ازاي؟ بتجيب الدقة اللي هي 100 بي بي ام تقسمها على مليون، يبقى 100 على المليون في التردد بتاع الكريستالة اللي هو 16 ميجا، هديك 1600 هرتز. يبقى ده مقدار التفاوت بتاع
الدقة الخاص بتردد الكريستالة، فبدل ما بتبقى 16 ميجا هرتز تماما ممكن تصل ل 16 ميجا و 1600 هرتز أو 16 ميجا إلا 1600 هرتز. تاني حاجة الفريكونسي ستابيليتي، ده برضو بيوضح مقدار تغير التردد مع تغير درجة الحرارة. فلو انت درجة الحرارة عندك بتتغير، ترتفع او بتزيد، بيحصل عندي تغير في التردد. مقداره قد ايه؟ مقداره النسبة اللي هو بيديها لك بارت بير مليون، بتتحسب بنفس الطريقة اللي وضحناها في السلايد السابقة. النقطة الثالثة التوتال فريكوينسي ايرور او خطأ التردد الكلي، ده مش بيعطى في الداتا شيت، ده انا بحسبه. بجمع حوالي 3 اخطاء. الخطأ الاولاني اللي هو الفريكوينسي توليرانس، والخطأ التاني الفريكوينسي ستابيليتي، والخطأ التالت بتاع الايدجينج او التقادم او الشيخوخة الخاصة بالكريستالة. فعلى سبيل المثال لو انت اداك في داتا شيت مثلا رقم الفريكوينسي توليرانس 10 بي بي ام، والفريكوينسي ستابيليتي 20 بي بي ام، والايدجينج مثلا 3 بي بي ام، بجمع الارقام دي كلها على بعضها فتظهر لنا في المثال 33 بي بي ام. بعد ما بحسب التوتال فريكوينسي ايرور اشوف القيمه اللي طلع لي هتناسب التطبيق اللي انا شغال عليه ولا لا. فمثلا لو انت شغال على تطبيقات بتستخدم الزيجبي، فده بيسمح بتوتال فريكوينسي ايرور او انحراف اقصى 40 بي بي ام. فمعنى كده ان الكريستال اللي معاك ممكن تشتغل على مايكرو كنترولر في تطبيق بيستخدم الزيجبي. بينما لو انت شغال على بلوتوث لو انرجي، ده بيسمح بتوتال فريكوينسي ايرور اقصاه 20 بي بي ام. يبقى في الحالة دي ما ينفعش استخدم الكريستالة ديت مع التطبيق اللي فيه بلوتوث لو انرجي. شكرا جزيلا.